السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور محمد الجرشلي، أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. اليوم هنتكلم عن انحراف الحاجز الأنفي أو الوتيرة الأنفية. انحراف الحاجز الأنفي طبعا هو شائع، موجود في بين المرضى. والحاجز الأنفي أو الوتيرة الأنفية اللي هي تقريبا موجودة بين فتحتي الأنف. العظمة هذه اللي هي ممكن تتكون من غضروف وشيء عظمي. أعراض الحاجز الأنفي أحيانا لما يكون في انحراف في الحاجز الأنفي، الأعراض بيكون انسداد في الأنف. ممكن يكون الانسداد في فتحة واحدة، وممكن يكون الانسداد في الفتحتين حسب وضع الحاجز الأنفي ومدى تعرض الحاجز الأنفي للكدمة. إذا كان ممكن من الأمام يكون في جانب، وممكن يكون في الأنف في الخلف من جانب آخر. العرض الثاني وهو صوت التنفس بيكون عالي نتيجة لانسداد الأنف. بيكون في صوت للإنسان في التنفس، وخصوصا النوم، وهو ما يعرف باسم الشخير. الواحد إذا عنده انحراف في الحاجز الأنفي بيسبب له شخير، والشخير تتفاوت صوته، أو ممكن حسب مدى الانغلاق الأنف. إذا كان انغلاق الأنف أو انسداد الأنف بسيط ممكن يكون الشخير بسيط، وإذا انسداد الأنف كبير والانحراف كبير ممكن يكون الشخير مزعج. وهذا طبعا بالنسبة للفتيات الصغار المتزوجات حديثا ممكن يسبب مشاكل كثيرة في العائلة وعند أزواجهم. وأنا بنصح الفتيات قبل ما يتزوجن إذا عندن انحراف في الحاجز الأنفي إنه يعمل لأنه ممكن يسبب مشاكل زوجية فيما بعد. العرض الثالث ممكن يكون اللي هو نزيف في الأنف نتيجة عدم دخول الهواء بشكل جيد في الأنف. بسبب هو جفاف في الأغشية المخاطية في الأنف، وذلك بسبب اللي هو نزيف في الأنف. وممكن يكون نزيف في فتحة في فتحة الأنف، وممكن يكون في الفتحتين. العرض الرابع اللي عنده انسداد في الأنف وعنده انحراف في الحاجز الأنفي، أحيانا في النوم بيفضل ينام على أحد الجنبين، اللي هو الجنب اللي بيريحه بينام عليه، لأنه أحيانا المريض وهو نايم بيحتاج كمية هواء، بيكون ممكن يصحى بالليل وفمه جاف ويحتاج إلى الهواء ويستنشق الهواء، ويقوم على يقعد حتى يتمكن ياخد الهواء. هو بينام على الجنب اللي بيريحه بالنسبة لعملية التنفس. والمثل بيقول كل واحد بينام على الجنب اللي بيريحه. طبعا العرض الخامس هو آلام في الوجه. ممكن يكون الآلام في الوجه نتيجة دخول الهواء ومشاكل عملية التنفس. ممكن يعمل آلام في الوجه كثيرة، وهذه طبعا بتحصل كثير. وناس المرضى بيسألونا هل انحراف الحاجز الأنفي ممكن يعمل انسداد في الأنف؟ بنقول لهم طبعا أكيد بيعمل آلام في الوجه. أحيانا انحراف الحاجز الأنفي بيعمل عرض وهو قليل ممكن يكون قليل، اللي هو نزول إفرازات من الأنف نتيجة أحيانا التهابات الجيوب الأنفية، لأنه انحراف في الحاجز الأنفي وعدم انتظام دخول الهواء إلى الأنف ممكن يعمل التهابات في الجيوب الأنفية، وممكن يعمل سيلان سيلان في الأنف. ممكن يكون مائي إذا كانت هناك حساسية، وإذا ممكن يكون الصديدي إذا كان في هناك التهابات صديدية في الالتهابات في الجيوب الأنفية.
طبعا ممكن يكون أحيانا يصاحب انحراف في الحيز الأنفي اللي هي حساسية الأنف وتضخم في القرنيات الأنفية الأمامية اللي موجودة في الأنف. وإذا هناك انحراف في الحيز الأنفي وتضخم في القرنيات الأنفية الأمامية تسوء الحالة كثير، لأنه يعني بيسكر مجرى وقناة الأنف بشكل كامل. ما هي الأسباب لانحراف الحاجز الأنفي؟ ممكن يكون أحيانا من الولادة، وإحنا تقريبا يعني هو الأنف، الحاجز الأنفي هو تقريبا على شكل اس، فيعني هو ممكن يكون كثير من الناس عنده انحراف الحاجز الأنفي، ولكن وقتاش الإنسان ممكن يكون عنده مشاكل نتيجة انحراف الحاجز الأنفي، إنه يعني حسب قديش الحاجز الأنفي فيه انعوجاج وانحراف. الأسباب الثانية ممكن يكون سبب اللي هو نتيجة ضربة تعرض لها الإنسان على الأنف مباشرة، سواء لكمة، سواء خبطة في الحيط، سواء كان يلعب كرة قدم أو يلعب كرة طايرة أو حاجة إجت في وجهه. يعني هو معظم الصدمات ممكن يعمل مشاكل وانحراف في الحاجز الأنفي. أيضا ممكن يكون يعني أثناء كبر السن، أثناء الشيخوخة، ممكن يعني الإنسان يعني يصير معاه انحراف في الحاجز الأنفي. إيش ممكن الإنسان يعني يعمل العلاج ممكن يكون شقين، اللي هو عن طريق العلاج وعلاج حساسية الجيوب الأنفية والجيوب الأنفية وحساسية القرنية الأنفية وتضخم القرنية الأنفية، وعلاج التهابات الأنف ليحسن من مجرى وممرات الأنف، لأنه بتكون ممرات الأنف مغلقة، فيجب تحسينها قبل يعني إجراء أي عملية. إذا الإنسان ما استفاد على العلاجات الدوائية، ممكن يقوم بعمل عملية تعديل حاجز أنفي، ما يسمى بتعديل الحاجز الأنفي أو تعديل انحراف في الوتيرة، أو ما يسمى بتعديل الانعوجاج الأنفي، وكلها المسميات واحدة وحسب البلد طبعا الموجود فيها. يعني موجود الاسم، يعني عندنا احنا في فلسطين اللي هو ما يسمى انحراف الحاجز الأنفي، وهي عملية يعني تعتبر متوسطة والواحد ما يخاف منها، لأنه العملية هذه يعني أكثر الأطباء بيعملوها، وعملية سهلة تحتاج يعني بعد العملية إنه يكون تقريبا من أسبوع لأسبوعين فترة نقاهة، لأنه بيكون الإنسان يعني في هناك فتايل وبيكون هناك دعامات يتعرض لهم، فيجب الراحة. هذا كان موضوعنا عن انحراف الحاجز الأنفي، أسبابه وأعراضه وعلاجه. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.